السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان، تبارك الله عليكم. معكم ياسين، صفحة ستور بلانيت ريسبتور لبيع أجهزة الاستقبال، أجهزة الإلكترونية، التلفازات، تجديد الاشتراكات. المهم، واحد الفيديو خفيف ظريف على الأجهزة اللي كاينة متوفرة حاليا. المهم، هذا بعض الأجهزة اللي كاينة. كاينة ستار سات 7095، آخر الأجهزة ديال الفوريفر اللي كاينة في ستار سات. جهاز جد ممتاز، كيجي معاه clé wifi، الثمن ديالو جد مناسب. كاينه الالفا سات اكس 20، جهاز ديال الفانكام، اجهزة الالفا سات اللي تبتت القوة ديالها في السوق. كاين كذلك الالفا سات الاكس 330، كيجيو جوج ديال ال télécommande، جهاز ممتاز. كاين كذلك الالفا اكس 30، تا هو متوفر، كيجي تا هو معاه clé wifi ديالو. كاينه الالفا سات الاكس 220 ديال الفوريفر، تا هو متوفر. اجهزة الالفا سات، صراحة خدمنا بها، اجهزة جيده. كاينه كذلك فيزيون فوريفر اكسترا، النسخة الاخيره، اكسترا 2، النسخة الاخيره، جهاز قديم في السوق ومعروف بال qualité ديالو والجودة ديالو والاشتراكات اللي كيجيو فيه. كذلك كاينه اجهزة تايجر تي 99 اللي معروفة في السوق بالجودة ديالها والاشتراكات اللي كيجيو فيها. كيجي فيهم ال télécommande ممتاز، جوج عوينات، كيدعم ال bande 5 وال bande 2.4. وكاين الفيكام، تا هو الجديد ديال الفيزيون، كيجي فيه wifi intégré، جهاز ديال الفانكام، ثمنه مناسب صراحة. كاين كذلك التايجر ديال الفانكام تي 55 plus، تا هو جهاز جميل قاضي الغرض. كاين العملاق الكاتركا، تا هو متوفر، ستارسات اس ار 200 4K، النسخة الجديدة، جهاز رائع صراحة ممتاز. هادشي اللي كاين الاخوان. كاين بعض الاجهزة داك الساعة نوريهم لكم. كاين les points d'accès، كاين les routeurs، كاين les caméras de surveillance بالاشكال والانواع ديالها. ومرحبا بالجميع اللي بغى شي حاجة ما على غيتواصل معنا، الجهاز يوصلك حتى للدار مقاد ناضي، مسائل ديالو مضبوطه. واي مشكلة واستفسار داك الساعة كتواصل معنا في الواتساب. وهادشي اللي كاين الاخوان، وكاين اجهزة اخرى راه عندنا موجوده، ومرحبا بالجميع. هذا فيديو خفيف قصير باش نوريو بعض الاجهزه، وان شاء الله الفيديوهات القادمة غادي يكون الشرح ديال جميع هاد الاجهزة ان شاء الله. وكيف ما كتعرفوا بالنسبة للثمن، اثمنه جد مناسبة اللي متوفرة عندنا عند بلانيت ريسبتور، والتوصيل متوفر في المغرب كامل فيما كنتي، الاجهزة ديالك توصلك مقاده ناضيه. ومرحبا بكم جميعا عند بلانيت ريسبتور.